واخا دونك هنا غادي نعمر درك لي ريفيتمون اون كارلاج ولا ريفيتمون باركي ولا ريفيتمون ولا دي موكيت. دونك من نبغي نعمر هاد لي نخبي لي تكست. دونك ها هي غير بهاد العين هادي فوالا لو تكست الي ديزاكتيفي. ها على حسب باش تبين فوق تحطو فوق البوكيت تكتب لوردر غير لوردر بزاف. اوكي سبعوا هاد الصال دو بان غادي ندير له هو الصال دو بان هذا غادي نديرو ان كارلاج. دونك هنايا غادي يا اما نسيليكسيوني هكا اللي بغيت، يا اما نسيليكسيوني يا اما ندير اون لين هنايا. باش ندير اون لين ندير اون لين صار له بحال لوطوكاد باش ما تخرجش. لوطوكاد فين تبغيو ديرو اشير كتسدو في كلشي الاتجاهات حتى هذا. دونك غادي نقلب على الكارلاج غادي نستعمل غير هذا. عندكم في لي فيشي سورس ها هو عندكم اما هذاك اما هذا. هاد لا فوتو هادي غادي نردها كارلاج على الاشير. الوغ هو كيسميه اشير كيسميه موتيف. دونك هذا غتقول له ردوا لي موتيف ردوا لي اشير ديالك كي ابارتيان ا فوتوشوب. عنده هو كالكو اشير ولكن غتزيد عليهم هذا. دونك يفو لو سيليكسيوني. غادي هنا نقولوا له غير تو سيليكسيوني كاين غير تصويره واحده. فو لو سيليكسيوني وكتقول له دير لنا هذا ردوا لنا ديفينير كوم موتيف وعطيه شي سميه. نسميو حنا صال دو بان يعني بور صال دو بان كارلاج ديال صال دو بان سيتو. وغادي نمشيو لا فوتو ديالنا وانا غادي نقولوا له دابا حنا نعمروا من هاد الجهه. اتونسيون مابقيناش نستعملوا لي كولور ديال لو بو حنا كنستعملوا هاد لي كولور احسن لان كيكريي بهم بالكالك ديالهم. تبغي تبدلهم تبغي تسيبريميهم تبغي on va remplir par un motif هنايا. sélection il faut sélectionner ما sélectionnenاش. on va remplir la sélection par un motif. voilà on peut régler soit كبير soit صغير. هكذا مزيان. هاتي شوفي داك السؤال اللي سولتي ها هو الا بينت لو تكست ها شتي صال دو بان رجع. اوكي واخا. الو هذا سنا صال دو بان. كاين صال دو بان اخر اظن هذا ستا صال دو بان. واخا انا الا نسينا شي نتوما ما تنساوهاش في التي بي. حنا الا نسينا هاد الحيوط نتوما ما تنساوش. الوغ هذا غادي نبلعوه هنا نشوف. الوغ شيفت باش نقبض اون لين بيربونديكولار اون لين شيفت فوالا. de sélectionner
Il est sélectionné. Alors là. On a de la forme. Je vais remplir par un motif. تقريبا هنا 40. راكمش تتبعوا واش راكم شطوني بشي حاجه واش عندكم شي شطنه ولا تبعوا. دونك هنا غادي نعمر بهاد لا موكيت هادي. هذا كراج غادي ندير انتري باش ما يدخلوش الموكيت، سينو غادي نفرشو حتى الكراج بالموكيت. ها هذا كراج فيه جوج طوموبيلات هاهم. ها هي لاكويز. وي عندك الحق. دونك غادي نبداو بها هي الاولى. الوغ إلي اون باركي، هذا سي لو باركي كنقولو داك الخشب اللي كيكون في الباركي. دونك غادي نديرو له الوغ اتونسيون يفو لي كالك منساوش. هنا هذا سي لو مير انتيريور. نتا غادي تعطي السميات ولا تعطي لي دوسي، سينو on sera perdu. هذا سي لو مير انتيريور. هذا سي صال دو بان كارلاج. هادوك لي ريفيتمون غادي نديرهم كاع في دوسي واحد. اوكي دونك هنا غادي هذا سي لو باركي on va utiliser. Alors je sélectionne édition ou la sélection, tout sélectionner, je sélectionne. Je vais le définir comme motif. ونرجع هنا je vais remplir le هنا édition remplir ولا هنا كنستعملوا هذا remplir par un motif اللي هو le parquet. Et 40 et 50 مزيان. بقى لنا هذيك الموكيت هنا خصني نسد هذه. Par la baguette magique, je sélectionne la totalité ديال. نمشي عاوتاني نجيب لا موكيت sélectionner tout. Définir comme motif. Utiliser comme motif. J'ai le dessin d'Yali. Remplir avec les motifs. Là, bien sûr, il faut choisir le. Alors, c'est bien la moquette, c'est bien l'effet de la moquette.
الوغ هنا ندير اون كولور كري وصافي هنايا كولور غريز كولور اوني بيطوني ضروري نديرو داكشي اللي حنا منقدرش ندير شي حاجة لا تقدري بالعكس لا méthode qui compte. Donc voilà le remplissage. alors هادو غادي ندخلهم في واحد لو دوسي بوحدهم. كنوطاو على الاول نمشيو حتى للشيفت طاو على الاول شيفت كيتسيليكسيونا كلشي مره واحده. هاد لي نديهم ان دوسي. alors هنا je vais nommer le revêtement باش ما نهملش في لي ريفيتمون. الا بغيت نكاشيهم نكاشيهم. لا ليجوند هاهي جو في لا رياباريتر. دروك نبدا نجيب هاد الدوزان هذا حوايج. دونك غادي نسدو هادشي. سي دو فوتو مونتاج الا بغينا نقولو فوتو تزيدها في فوتو اخرى. دابا الطونوبيل. هنا عندي دو فوتو بغيت ندي غير هادي. دونك نستعمل لا سيليكسيون باغيت ماجيك. واش تسيليكسيونا سيليكسيونا هادي عندها اون سول كولور سي لو فيد. لكن انا بغيت نسيليكسيوني الطونوبيل. اتونسيون ماشي الطونوبيل. نعم لا هاد لا باكيت ماجيك كتسيليكسيوني الحوايج اللي عندهم لا ميم كولور. لا ما غاديش نسيب غادي نديرو انترفيرتير. يعني كتقول له اللي ما مسيليكسيونيش واللي سيليكسيونيه واللي سيليكسيوني دي سيليكسيونيه انترفيرتير. دروك اللي راه مسيليكسيونيه هي لا فواتور. اوكي هنا غادي غير نخرجها من et je vais glisser la voiture sur le غير فيكتيف وصافي. كاينه واحده اخرى. alors كذلك هنايا je vais sélectionner le blanc. زدت مع حوايج اخرين je vais les soustraire. بهذا donc هنا je vais diminuer la tolérance. فوالا دابا مزيان. هادي باش تنفع تقول له ما تستاهلش تلقى لا كولور ديفيرونت شويه ما تسيليكسيونيش انترفيرتير. لا توليرونس وشنو هي بالعربيه؟ تسامح. تقول له ما تسامحش. اوكي نجيبو هاد
هاد لا صال مونجي. كي جاكم هادشي؟ جو دونفون صافي. اوكي فوالا. هادي ديتها كاملة لأن ما عندك ما تسيليكسيوني. ديتها كاملة. أنا غادي نعطيه دو لومبر. لومبر بورتي. فوالا دو لومبر بورتي باش تبان بلي عاطيها واحد لومبر. الو نجيبو لها الكراسة ديالها. الو خصني نقلع هاد لو بلون. انترفيرتير. اللي راه مسيليكسيوني هو البيض. هنا نكحس غير هكا باش الو هنا الكرسي هو اللي راه قاعد فوق الطابلة. دونك شنو ندير؟ لي كالك. وي فوالا. بون دونك الو هنا عندنا 4 ديال الكراسة. غادي غير فوالا جو في دوبلي لو كالك. نعم وي بزاف. واه غادي ندير. غادي عاوتاني بجوج بيهم نكوبييهم. كوبيي هادو بجوج بيهم. باش ندورهم غير تما. دونك هنايا نجي غادي تبان لي هاد راكم تشوفوا بحال واحد افيك شيفت باش ما نقبض لا بيربونديكولاريتي. جو بلاس لو ماشي بلاسمون. عاوتاني هادو سي لا سال مونجي. خصني نجمعها لي كالك ديالها باش منبقاش هكدا. ان سول دوسي. Allez vers l'avant. دونك هذا غادي يولي ان دوسيي. سال مونجي. كاين شي خطأ هنايا.
ياك دوك راهم مزيانين. هذا ديالاش هذا؟ الطابلة هي اللي راه وفي الأول ما جمعناهاش معاهم. سي بون. صلاه هذا العاد خدام. اش ما يكون